السلام عليكم ومرحبا بكم في حصة جديدة من الحصص ديال الميكرو ايكونومي. هاد الحصة غنشوفو فيها كورب دانديفيرونس. اول حاجة خاصنا نعرفو شنو هي الديفينيسيون ديال كورب دانديفيرونس. باش نفهمو الديفينيسيون غناخدو واحد ليكزامبل. اون ا دي باني سويفونت دي باني سويفونت ناخدو نمثلوهم يعني فهمتي نمثلو الكونتيتي اكس لا كونتيتي y. ناخدو اكزامبل لي كوردوني واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة واحد جوج ثلاثة. ناخدو ان بانيي ا اكزامبل ان بانيي ا يعني واحد في اكس ثلاثة في y. بانيي ا واحد ثلاثة. بانيي بي اكزامبل بانيي بي أربعة اكس واحد في y. ناخدو ان باني اخر باني سي ان باني سي. ناخدو اكزامبل ثلاثة باني سي ثلاثة. وناخدو ان باني دي اكزامبل خمسة واحد. soit les paniers suivantes A, I, B, A, B, C, D, tels que A indifférent B, C indifférent D et C préféré à A. فاش نقول باش تفهموا مزيان شنو هو ان كورب دانديفيرونس، فاش نقول ا انديفيرون بي شنو تتعني بان لي بانيي ا و بي بروكور لو ميم نيفو دو ساتيسفاكسيون. يعني ان البانيي ا و بي عندهم لو ميم نيفو دو ساتيسفاكسيون. سي دي سي انديفيرون دي يعني بان سي دي بروكور لو ميم نيفو دو ساتيسفاكسيون. يعني هنا فاش نجي تنمثل واحد المنحنى تيربط ما بين لي بانيي كي بروكور لو ميم نيفو دو ساتيسفاكسيون تيتسمى كورب دانديفيرونس. سي واحد تسميه سي واحد سي اي واحد كورب دانديفيرونس واحد. دي سي و دي بروكور لو ميم نيفو دو ساتيسفاكسيون تا هو عندهم واحد المنحنى تيربطهم سي اي اكزامبل جوج. يعني ان كورب دانديفيرونس نتوما تشوفوا كورب دانديفيرونس تيجمع ما بين لي بانيي كي بروكور لو ميم نيفو دو ساتيسفاكسيون. الا خدت واحد البانيي اخر هنا سميتو او، اشنو تيعني بان راه او راه انديفيرون ا انديفيرون بي. يعني ان جميع لي باني اللي تينتميو لهذا المنحنى عندهم لو ميم نيفو دو ساتيسفاكسيون. الا خدت واحد الباني سميتو اف تعني بان اف راه انديفيرون سي انديفيرون دي. يعني هذا المنحنى حتى هو جميع النقط اللي تينتميو يعني تي بروكور لو ميم نيفو دو ساتيسفاكسيون. يعني من هنا غنجبد لا ديفينيسيون. يعني ان كورب دانديفيرونس représente يعني يمثل l'ensemble مجموع l'ensemble des paniers qui procurent le même
niveau de satisfaction. هذا هو التعريف ديال كورب d'aindiférence. تيجمع لي باني اللي عندهم لو ميم نيفو دو ساتيسفاكسيون. غنجيو دابا نشوفو لي بروبريتي، الخصائص ديال هاد الكورب d'aindiférence. عنده ربعة ديال الخصائص. نشوفو كل خاصية. يعني هنا لي بروبريتي. البروبريتي الاولى تتسمى لا نون ساتوراسيون. لا نون ساتوراسيون. اش تقول لي هاد الخاصيه؟ نحاولوا نمثلو باش تفهموا مزيان. عندي هنا y x، عندي لي كورب d'aindiférence سويفونت a b. هنا a b تنتمي من كورب d'aindiférence. اكزومبل c مع d. اكزومبل هنا k مع l مع m. يعني a و b يعني indifférent c و d indifférent k و l و m indifférent. هنا هو لوريجين ديال المعلم. تتقول لي هاد الخاصيه ديال نون ساتوراسيون: plus on s'éloigne de l'origine, plus le niveau de satisfaction s'élève. يعني هاد الخاصية تقول لي قد ما بعدت على لوريجين ديال لي زاكس قد ما نيفو ساتيسفاكسيون تتزاد. قد ما بعدت على لوريجين قد ما تتزاد لا ساتيسفاكسيون. شنو تيعني هنا؟ تيعني بان الباني سي بريفيري باني ا، لان سي بعيد على لوريجين بارابور ا، وان الباني كا راه بريفيري على سي و بريفيري على ا حيت هو البعيد. وعندي هنا راه كيما قلنا لي باني كي ابارتيان او ميم كورب d'aindiférence procure le même niveau de satisfaction. يعني a l indifférent à l indifférent à m، يعني حيت تنتميو للميم كورب. سي indifférent à d حيت تنتمي للميم كورب، a indifférent à b حيت تنتمي للميم كورب. يعني الخاصية الأولى: plus on s'éloigne de l'origine plus le niveau de satisfaction devient plus élevé. هذه هي الخاصية الأولى. الخاصية الثانية هي deux courbes d'indifférence ne se découpent pas. يعني جوج ديال لي كورب d'aindiférence عمرهم ما يتقاطعوا. علاش؟ ناخدو واحد التمثيل باش تفهمو مزيان. عندي هنا y، عندي هنا x، عندي هنا ناخدو جوج كورب d'aindiférence يتقاطعوا نبينو بان هاد المعطى راه خطا. عندي هنا باني بي، باني سي، باني ا. عندي هنا سي اي واحد كورب d'aindiférence الاول، سي جوج كورب d'aindiférence الثاني. عندي هنا on a A indifférent à B. علاش؟ لأن كار
A et B appartient courbe d'indifférence رقم جوج. يعني قلنا les paniers qui appartiennent au même courbe d'indifférence procurent le même niveau de satisfaction. عندنا عاوتاني A indifférencé car A et C appartient au même courbe d'indifférence اللي هو C واحد. يعني A و C تنتميو ل C واحد. إذا طبقت لا ترانزيتيفيتي par transitivité غتخرج لنا بأن إذا كان A indifférent B و indifférent C يعني راه B indifférent C. هذه طبقت لا ترانزيتيفيتي. مي شنو شفنا الخاصية اللي شفنا دابا d'après la non saturation اللي شفناها la non saturation B préfère C. يعني لا نون ساتوراسيون شنو تتقول لي قد ما بعدت على لوريجين قد ما النيفو دو ساتيسفاكسيون devient plus élevé. عندي B بعيدة على لوريجين بارابور à C. لوريجين B هي البعيدة يعني B préféré à C. بالتالي دو كورب d'aindiférence ne se découpent pas. عمر لي كورب d'aindiférence ما يتقاطعوا لأن إلا تقاطعوا غتخرج ليا B indifférent C وأنا راه عندي B préféré à C. هذه الخاصية الثانية. الخاصية الثالثة les courbes d'indifférence sont décroissants. Les courbes d'indifférence sont décroissants. علاش décroissants نمثلو عاوتاني باش تفهمو. عندي هنا Y وعندي X. عندي لي باني اكزومبل A B. عندي هنا X B. عندي هنا X A. عندي هنا Y B. عندي هنا Y A. عندي هنا علاش décroissant parce qu'il existe une relation inverse بهاد العلاقة عكسية entre X et Y. علاش لأن lorsque X augmente إذا بغيت نزيد في X ندوز من X A ل X B بغيت نزيد في X راه في نفس الوقت تتنقص Y لأن تندوز من A ل B تتزاد X وتتنقص Y يعني Y تتنقص لا كونتيتي. وعندي هنا X تنقص يعني إلا بغيت ندوز من B ل A تنقص في X وشنو تيجرى ل Y من B ل A تتنقص X وتتزاد Y. يعني عندي علاقة عكسية ما بين X و Y. هذه هي الخاصية الثالثة. الخاصية الرابعة هي les courbes d'indifférence sont convexes. Les courbes d'indifférence sont convexes. convexe مقعر والضد ديالو هي كونكاف محدب. هنا convexe هي مقعر convexe. هنا باش تنعرفوا بأن هاد الكورب d'indifférence يعني راه convexe à mesure que l'on déplace يعني فاش ننتقلو que l'on déplace sur le même
courbe d'indiférence هو vers le bas. يعني فاش تندخل في courbe d'indiférence من الأعلى للأسفل vers le bas, on réduit la quantité disponible de Y pour obtenir une contrepartie de X. يعني Y de Y ناقص example. يعني تنقص من Y باش نزيد دي إكس. يعني دائما فاش نقص من Y تتزاد دي إكس تكون منحنى على هذا الشكل. يعني لا كونفكسيتي يعني هي فاش نعوض une quantité, on remplace une quantité de Y pour obtenir une quantité supplémentaire de X. هذه الخاصية الرابعة. نشوفوا دابا آخر حاجة في لي كورب d'aindiférence هي l'équation de courbe d'indiférence. l'équation du courbe d'indiférence. l'équation ديال courbe d'indiférence تكتب على الشكل التالي. il s'écrit y تساوي f ل x. تنكتب y بدلالة x باش تفهموا exemple عندي لا فونكسيون d'utilité x y تساوي جوج x au carré fois y. اول حاجه تنجي نفيكسي لو نيفو دو ساتيسفاكسيون. نفيكسي اكزامبل في u0 تساوي جوج x au carré fois y ونجبد y. يعني u0 تنعوض بها ux y نجبد y يعني y تساوي u0 على جوج x au carré. هذه هي الفونكسيون ديال الكورب d'aindiférence. ناخدو اكزامبل اخر. اكزامبل واحد اكزامبل اخر u x y تساوي x أس 3 على 4 y أس 1 على 4. قلنا دائما تنفيكسي لا ساتيسفاكسيون في النيفو. اكزامبل u0 تساوي x أس 3 على 4 y أس 1 على 4. تنقلب على y يعني y أس 1 على 4 تتساوي u0 على x أس 3 على 4. تنحيد هاد أس 1 على 4. إلا بغيت نحيد الأس تنضرب في المقلوب ديالو. يعني y أس 1 على 4 أس 4 على 1 هي 4 تساوي u0 أس 4 x أس 3 على 4 كل أس 4. يعني تتمشي 4 مع 4 تتفع y أس 1 y تساوي u0 أس 4 مقسومة على مشات 4 مع 4 هي x أس 3. هذه هي ليكواسيون ديال الكورب d'aindiférence بالنسبة لهذا المثال الثاني. نتمنى تكون عجبتكم هذه الحصة الجاية ان شاء الله غنشوفو تماس لوطو مارجينال دو سبستيتيسيون.